السلام عليكم. اليوم غدانا سمك. هاي غسلتها وملحتها وخليتها للمندوزي، اتركها فد ربع ساعة حتى تمتص الملوحة والملح. بالنسبة شخلي لها البهارات مال برياني، كركم، كارن وبصرة، 4 اشكال، يعني اقدر اخلي 3 حسب ما ترغبون. وهاي بصل وثوم، اهرسه بالهاون وانزله عليها ورا ما تنشف، طبعا نخليها ونشويها بالسليفون، نخليها عليها. هذا غدانا كمل. هاي سمكة مالتنا على الفحم سويناها طبعا.